اليوم عندنا فريكاسي. لمني اللي غاروا مني. العجينة لازمها تكون هكا رطبة والجلوتين اللي فيها اتفاعل. نخليه تو نص ساعة ولا 40 دقيقة لين يولي double. كي عملت قبل فيديوهات فريكاسي لهنا في التيك توك، قالوا لي ولدها تهز وهي طيب في الفريكاسي. ايش تحبني نعمل؟ يا لا لا نندبهم ونقطع شعري. وكي تخليها في الزيت حط عليها الزيت السخون. شفت كي تخليها زيت سخون تطلع. يدعي شوية لولدي محمد عيسى. ميرسي للناس الكل اللي تدعي لولدي وتدعي لي، الله يبارك فيكم. مسكينة بعضنا، ان شاء الله في المستقبل نفرحوا بعضنا، نجيبوا عظيمة للفريكاسي. من أنظف وأحن مخلوقات الله. بنة معها فلفلة روعة.